بسم الله الرحمن الرحيم. رحبنا بصورة كاملة وسعيدة بزيارة استيفن أوبرايم والفريق المرافق له للعاصمة المؤقتة عدن، وتعتبر من الزيارات الناجحة، وتحرك بحرية كاملة في عدد من مديريات محافظة عدن. قابل فخامة الرئيس الذي ودولة رئيس الوزراء الذي أوضح الوضع الإنساني لليمن. نحن نؤكد، الرئيس عبد الرب منصور هادي أكد بالحيادية الكاملة والتعامل مع الشعب اليمني كمسؤول وكرئيس شرعي منتخب. أكد بأنه مسؤول عن كل أبناء الشعب اليمني من صعدة إلى المهرة. كما أكد أيضا التزام الحكومة بتسهيل كل الجوانب الإنسانية لوصول الإغاثات الإنسانية إلى كل محافظات الجمهورية، بالإضافة إلى كل ما يسهل عمل المنظمات الإنسانية. وأوضح بأن الحرب ليست هي الحل. فخامة الرئيس أوضح بأن الحوار هو الأساس لحل الإشكالية اليمنية، لكنه حوار يجب أن يستند إلى المرجعيات المتفق عليها، المرجعية الوطنية المتمثلة بالمخرجات الحوار الوطني، والمرجعية العربية المتمثلة بالمبادرة الخليجية والأساسات التنفيذية، والمرجعية الدولية المتمثلة بقرارات الاتحادية الدولية بالذات القرار 22/16. كل هذه الالتزامات تم إيضاحها. استيفن أوبرايم زار مستشفى عدن وتفقد عدد من المديريات في محافظة عدن، ولاحظ حجم الدمار وأهوال الحرب التي تسبب بها المخلوع لعبد الله صالح وحلفاء الحوثيين، إلى جانب دولة رئيس الوزراء. وأكد على حيادية العمل الإنساني وأهمية أيضا إيقاف أي تقطعات وأي إغاثة. نحن في اللجنة العليا للإغاثة وفقا لتوجيهات فخامة الرئيس ودولة رئيس الوزراء على استعداد كامل للتعاون مع مكاتب الأمم المتحدة. السيد مساعد الأمين العام للشؤون الإنسانية أكد بتقوية وجود الأمم المتحدة، كما أطمأن أن عدن أصبحت اليوم آمنة. بات ليلته كاملة داخل عدن وفي مبنى الأمم المتحدة، وهذا يؤكد بأن عدن اليوم أصبحت غير عدن اللي كانت أثناء الحرب. كما أوضح بأنه سيدعم الشرعية الدولية وفقا أيضا للقرارات الدولية، وأنها هي الجهة الشرعية المنتخبة والمؤيدة دوليا. من المؤكد أن هناك نحن نتطلع أن هذه الزيارات تبدأ عملية تفعيل وصول الإغاثة سواء إلى محافظة تعز أو محافظة عدن أو البيضاء. شرحنا وناقشنا معه كيفية وصول هذه الإغاثة، ووعد بإذن الله أن تكون المرحلة 2017 كما أوضح في موتمر صحفي ستكون تعاون كامل أيضا مع الحكومة الشرعية وتعزيزا لوجود المنظمات الإغاثية في العاصمة المؤقتة عدن. My name is Stephen O'Brien. I am the Under Secretary General for Humanitarian Affairs and the Emergency Relief Coordinator at the United Nations. أنا اسمي ستيفن أوبراين، وكيل الأمين العام للأمم المتحدة ومنسق الإغاثة في حالات الطوارئ. I have come to Aden again, this time with the first humanitarian UN flight to see for myself the impact of the conflict on the people of Yemen and to meet with the government of Yemen to discuss the humanitarian situation and how to prevent a possible famine. طبعا أنا جئت إلى عدن بنفسي في أول طائرة للأمم المتحدة في مطار عدن، ورأيت الأثر للصراع الذي حصل في اليمن والأثر الذي أثر فيه على المواطنين، وقابلت الحكومة لمناقشة الحالة الإنسانية وكيفية منع المجاعة من أن تصل إلى اليمن. This is the second time within the last 15 months that I have been here to Aden to show the world's solidarity with the people of Yemen. وهذه المرة الثانية التي جئت فيها إلى عدن في خلال السنتين الماضيتين، ولكي أري العالم مدى تكافل العالم مع الشعب اليمني. And to support the brave and brilliant humanitarian workers working so hard to support the people here. وليشجع العمال في الجانب الإنساني عن كيفية العمل ومساعدة الناس المحتاجين. Since the war began almost 2 years ago, more than 7,500 people have been killed and more than 40,000 people injured. منذ بداية الحرب حوالي 7,500 شخص قتلوا في الحرب وحوالي 40,000 من الناس جرحوا. Today, almost 19 million people in Yemen need humanitarian assistance. واليوم حوالي 19 مليون من الناس في اليمن بحاجة إلى الاحتياجات الإنسانية أو المساعدة الإنسانية. 7 million Yemenis do not know where their next meal is coming from,
7 مليون من الناس لا يعلمون من أين تأتي وجبتهم الغادبة. And we now face a serious risk of famine if the international community does not step up with funding and respond, and that the parties to the conflict continue to restrict humanitarian access. والآن سنعاني من خطورة قد تصل إلى المجاعة إذا لم يواصل المجتمع الدولي بالتمويل والاستجابة، وإذا لم يحاول الأطراف في الصراع من منع الوصول الإنساني. The United Nations and our humanitarian implementing partners, we have a plan, we're ready, and now we need the resources and we need the access to reach the people in need. بالنسبة لنا في الأمم المتحدة والمنظمات الأخرى عندنا نظم وعندنا خطط معينة، ولكن نحتاج إلى الوصول الإنساني من أجل تحقيق هذا. In Aden and the surrounding governorates, 3.1 million people need humanitarian assistance, 2/3 of whom are desperate for food. في عدن والمحافظات المجاورة حوالي 3 مليون من الناس بحاجة إلى المساعدات الإنسانية، ثلثين منهم يعانوا من بحاجة إلى غذاء عاجل. And yesterday I met again with President Hadi, the Prime Minister and other senior officials. وبالبارحة تقابلت مع الرئيس هادي وبعض الوزراء. We discussed the deteriorating humanitarian situation and the suffering of the Yemeni people. وتناقشنا عن تدهور الحالة الإنسانية ومعاناة الشعب اليمني. I stressed the need for all parties to the conflict to respect international humanitarian law. وقد شددت على احتياج كل أطراف الصراع من أجل احترام قانون الإنسان الدولي. And to protect civilians and civilian infrastructure. وحماية المواطنين وحماية البنية التحتية. And to allow for unimpeded and immediate full access by humanitarian partners to the whole of Yemen. والسماح بالوصول الإنساني العاجل لكل العمال الإنسانيين في العمل الإنساني. And given the urgency of the situation, we also discussed the need to facilitate commercial imports. وبناء على الحالة الطارئة في اليمن تناقشنا على كيفية تسهيل الاستيراد التجاري of food, of fuel and of medicine. مثلا للغذاء والوقود والدواء. Through all the ports of Yemen, like it was before the war. من خلال كل الموانئ في اليمن واستئناف الرحلات التجارية في اليمن. And the resumption of commercial flights to all of Yemen. واستئناف الرحلات التجارية في اليمن. Yesterday I saw with my own eyes the destruction of the war and the impact on the people living in Aden. طبعا بالبارحة رأيت بأم عيني الدمار الذي يعني أثره الحرب والأثر الذي أثر على الناس الذين يعيشون في عدن. At what was left of the Aden maternity hospital. وما هو يعني باقي من مستشفى المواليد في عدن. I saw the ruins left behind by the fighting, but also saw some rehabilitation. رأيت الدمار الموجود بسبب الصراع ورأيت أيضا بعض الترميمات. Because in that facility I was very pleased to know that 2 babies, a boy and a girl, were born while I was there. وأيضا رأيت في ذلك المستشفى يعني كنت سعيدا أنه يعني طفلين ولدوا في ذلك المستشفى. They are Yemen's hope and the future. وهما يعني الأمل في المستقبل في اليمن. I met with families in the Katia neighborhood. وتقابلت مع بعض العائلات في حي القطيع. They've been affected by the fighting in Aden from when the war started. وتأثروا بالحرب في عدن منذ بداية الحرب. And I met particularly with young children as well as families displaced in the Abd Ghanem school. وتقابلت مع بعض الأطفال وبعض العائلات في مدرسة عبد غانم. Where people who have sought refuge from Abyan more than 2 years ago now live. وبعض الناس الذين طلبوا اللجوء من أبين هنا في عدن لحوالي سنتين. Together with people recently displaced from the conflict in Taiz governorate in squalid conditions. وبعض الناس الذين نزحوا من تعز بسبب الصراع. All these vulnerable people and all the people in need across Yemen, they deserve our humanity. كل الناس والفئات المستضعفة في اليمن تحتاج يعني إنسانيتنا ومساعدتنا. So in response to the enormous humanitarian challenges across Yemen,
فللرد على الحجم الكبير للتحديات الإنسانية اللي موجودة في اليمن بشكل عام and focusing on the southern governorates, والتركيز على المحافظات الجنوبية في اليمن, the United Nations and our partners, we are responding. فمكاتب الأمم المتحدة وشركائها يحاولوا أن يستجيبوا لهذه الاحتياجات. We welcome the recent return of senior government of Yemen officials to Aden. نحن نرحب بالحكومة بعودتها إلى عدن. And we look forward to working closely with them on delivering on a needs-based response throughout 2017. ونحن نتطلع إلى الأمام من أجل العمل بالقرب معهم من أجل العمل في الاحتياجات الموجودة في عدن في 2017. Humanitarian partners in Aden and elsewhere, with national or international staff throughout the conflict, have been present. فالشركاء الإنسانيين موجودين في عدن والمناطق الأخرى مع الموظفين الدوليين والمحليين خلال الصراع. We have 55 such organizations working in a coordinated manner. ويوجد لدينا حوالي 55 منظمة محلية ودولية. And I must emphasize, it's the Aden hub which has one of the highest numbers of humanitarian organizations working in response to humanitarian needs. ويجب أن أوضح أن عدن لديها العدد الأكبر من المنظمات الدولية والمحلية التي تعمل في الاستجابة للاحتياجات الإنسانية. Approximately 2 million people across the Aden hub, that's serving Aden, Abyan, Laj, Dalia, Shabwa and Hadramaut governorates. حوالي 2 مليون يعني في مركز عدن يعني يساعدون عدن وأبين ولاحق والضالع وشبوة وحضرموت. Were provided with some form of humanitarian assistance across 2016. وقد وفرنا الكثير يعني من المساعدات الإنسانية في خلال 2016. And I'm very pleased that my visit here today has confirmed that we are establishing and reinforcing this hub here in Aden with a permanent presence of United Nations international staff, and I myself stayed here overnight. وأنا سعيد جدا إني بزيارتي هذه دعمنا يعني الطاقم اللي موجود هنا وبيكون يعني تواجد دائم لمكاتب الأمم المتحدة وأنا بنفسي يعني مكثت ليلة هنا في عدن في بيت الأمم المتحدة. So that's really clear because that's a really important point. Yeah, this is clear. Yeah, good. So I continue to be very impressed by the resourcefulness of Yemeni people. أنا مستمر يعني بالانبهار بالمصادر اللي موجودة في الشعب اليمني. Even before the war began in March 2015, Yemen and her people faced the most enormous challenges of poverty and the need for humanitarian support. حتى في بداية الحرب والناس يعني عانوا من الفقر والاحتياجات الكبرى في ذاك الوقت. Caused by poverty, underdevelopment, environmental decline, intermittent conflict, corruption, weak rule of law and rampant human rights violations. وكانت مثل هذه الأمور يعني مثل الفقر ويعني الدول النائمة ولا تدهور البيئة ولا يعني اسمه الصراع المتقطع وضعف القرارات القانونية وانتهاكات حقوق الإنسان. And while their community level social safety nets were well established and strong, the past 2 years of increased conflict have reduced their capacity to withstand the economic collapse and the security threats that the conflict has brought to most lives. وبينما حماية المجتمع المحلي والاجتماعي كانت موجودة وكانت تتقوى بذاك الوقت خلال السنتين الماضيتين، لكن استمر الصراع وتدهور بعض الإمكانيات وأدت إلى يعني انهيار الأمن وانهيار الاقتصاد وأثرت بتهديدات على الصراع والتي كانت في حياة الناس. And let me emphasize on behalf of the international humanitarian community that we are here to provide impartial life-saving assistance to all people in need and to protect people where they are vulnerable. وأنا أوضح أنه دائما يعني تدخلاتنا تكون يعني بدون تحيز ومحايدة من أجل مساعدة الناس المحتاجين، فدائما تكون في الاحتياج لكل الناس في اليمن بشكل عام. And we will work with everybody who can help us deliver that. وسنعمل مع الكل الذي سيساعدنا لعمل ذلك.
And let me finally stress there are no military solutions to this conflict. ودعوني أقول لكم أنه لا يوجد حل عسكري لهذه الأزمة. We all know it has to be a political solution and the humanitarians must have access. ومثل ما قلت لكم أنه يتوجب أن يكون حل سياسي ويجب أن يكون وصول إنساني للمساعدة.